استنى جاي لك انا رج فيها. يلا مشوار الحضانة بتاع كل يوم ده مش هينفع. شوف لك حل يا بابا. انت ايه اللي مزعلك يا معلم؟ أعصابي تعبانة والله. بس جبت ايه بالمشروع؟ 2 جنيه. دولت يا دوبك كفوا. هروح اعمله واجب. خلاص طب كفايه، عايزين شويه بس. خلاص اشرب يا اسطى اشرب بابا يشرب خلاص. حفظت ده هنا. تشرب تمام بالطريقه دي بيقول لكم. ايه ده يا عم ما بتشربش؟ طب اهو وربنا فهمان. استنى جاي لك انا رج فيها. يلا وحد الله وحد الله. مفيش حاجه حصلت، مفيش حاجه يا عم. مش عايز. ايه بابا طب هفتحها اهو. دوق وربنا هتدوق.